خلينا متفقين ان السجاير مهما غليت كل الناس واثقه ان اللي بيشرب سجاير هيفضل يشرب سجاير. يعني ام 20 بقت ب 40 وام 50 بقت ب 75 وب 100 وبرضه لسه بيروحوا يشتروها ويقعدوا يعملوا خناقات مع مين؟ مع التاجر. التاجر بيغلي، التاجر جشع. انت فين بقى؟ مش ناوي تبطل سجاير؟ مش ناوي تبطل تأذي نفسك وتخسر فلوسك؟ ما هتغلى وممكن تغلى رسمي برضو، انت تفضل تشتريها ولا ايه؟ المشكله مش في التاجر ولا في السلعه موجوده ولا لا، المشكله فيك انت بتشتري حاجه ملهاش لازمه، انت بتشتري حاجه بتضرك، بتشتري حاجه عشان خاطر مزاجك ملهاش اي حاجه وريحتها وحشه وطعم بقك بيبقى وحش وريقك ناشف وحاجه تقرف. فين بقى؟ فين دورك انت الشخصي من جواك انك تبطل سجاير وتمنعها؟ غليت ما غليتش تبقى عامل زي حالاتي كده مالكش دعوه بيها، ان شاء الله تبقى ب 1000 جنيه العلبه مالكش دعوه بيها. امتى بقى هتبقى كده؟ فكر في الموضوع ده احسن ما تفكر مين غلاها مين رخصها، دي متخزنه، ده التاجر ده جشع، ده انا هبلغ عنه. فكر في حاجه احلى بقى من ده كله، فكره بره الصندوق، انك انت تبطل سجاير، تخلي العلبه تكفيك 3 4 ايام وبعد كده تمنعها خالص، لانها هتفضل تغلى وانا نفسي تفضل تغلى ونفسي برضو تبطلوها. مش شماتة في حد ولا حاجه، بطلها عشان صحتك، عشان توفر فلوسك، عيالك اولى بالفلوس دي. صدرك عمال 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 يبلع نفايات وانت مبسوط؟ والله العظيم ما اكل ولا شرب ولا علاج هي. المهم في حاجه بقى كمان عايز اتكلم فيها ضروري. انت دلوقتي رحت تشتري سجاير كليوباترا، لقيتها غاليه او مش موجوده، تقوم تجيب نوع محدش عارف هو فين، داخل بقى متهرب عليه زفت قطران، اعاده تدوير، زباله معموله في شكل سجاره، وتقعد تاذي نفسك اكتر عشان توفر 10 جنيه تشتري علبه سجاير مثلا بدل ب 40 تشتري ب 30 ولا ب 25، حاجه انت مش عارفها. بتثق في السلعه كده، في ثقه عمياء عندك في السلعه، صدرك بقى مكب نفايات وعمال تشرب سجاير ملهاش لازمه ولا حد عارف مصدرها ايه ولا جايه منين ولا مين اللي عاملها ولا معموله من ايه. حرام عليك نفسك، حرام عليك نفسك. هتموت مخنوق، هتموت من الريحه، هتموت اللي حواليك من الجوع. ادفع فلوسك في حاجه تستاهل تدفع فيها فلوس. شكرا.